السلام عليكم الاخوان، حياكم الله في هذا الفيديو الجديد. حنا الان امام واحد المعلمة تاريخية تبارك الله كاينه في تلوجت، حي امرشيش، قريبه للمستشفى ديال بن نفيس، قريبه من premier étage. حنا طالعين premier étage. هنا كاين حمام تواليت، هنا كاين chambre، هنا كاين لافابو. هنا هذا ال premier étage. كاين هنا ال suite فيها الحمام ديالها بالحمام وال dressing. تبارك الله ما شاء الله، الله يكمل على هاد الناس بالخير. هذاك اللي en face معنا suite فيه dressing و toilette والحمام suite. هنا عاوتاني كاين صالون بلدي تبارك الله. صالون معتبر بلدي ما شاء الله، يعني الصالون مخدوم على حقه وطريقه. كاين الزواق ديالو، النقش على الحائط. النقش المعماري المغربي تبارك الله، تعطي واحد المتعة للعين تبارك الله. مجموعة ديال المرافق، تبارك الله. رياض، هذا رياض بلدي، دار بلدية تبارك الله، زوينة نقية، bien située، زاد فواحد l'emplacement اللي هو مزيان، قريب لك جميع المرافق، مستشفيات، مقاهي، مطاعم، السوق، ال marché، كلشي. بالنسبة للمساحة غادي تكون فيها واحد 140 متر مربع، titre. ان شاء الله غادي نخليكم تشوفوا الفيديو ان شاء الله. تبارك الله عليكم. voilà تبارك الله، هذا هو الصالون. تبارك الله كبير. نتوما كتشوفوا القبة ديال الدجاج. وكاينه تريه من التحت. تبارك الله الصالون عاوتاني. تبارك الله الصالون، الصالون. هذا هو الصالون. هذا ما كتشوفوا اخواني اخواتي، الصالون تبارك الله كبير. وهنا كاين واحد ال chambre en face مع الصالون، كاينه chambre هنا. يعني تيبقى رياض بلدي هذا. المساحة راه غادي تكون شي 140 متر. هذه الكوزينة، تبارك الله كوزينة كبيرة، يعني تبارك الله مساحة كبيرة، غادي يكون فيها حتى salle à manger. هنا كاين حمام، وهنا عقمي بالنسبة للمطار. فيه ال premier étage وال deuxième عاد la terrasse. Premier étage، حنا طالعين premier étage. هنا كاين حمام، كاين حمام تواليت. هنا كاين chambre، هنا كاين لافابو. هنا هذا ال premier étage. كاين هنا ال suite فيها الحمام ديالها، الحمام وال dressing. تبارك الله ما شاء الله، الله يكمل على الناس بالخير. هذاك اللي en face معنا suite فيه dressing و toilette والحمام suite. هنا عاوتاني كاين صالون، صالون بلدي تبارك الله. صالون معتبر بلدي ما شاء الله، يعني الصالون مخدوم على حقه وطريقه. كاين الزواق ديالو، النقش على الحائط. النقش المعماري المغربي تبارك الله، تعطي واحد المتعة للعين تبارك الله. حنا دابا ان شاء الله غادي نطلعو للفوق. ثاني كاين حمام هنا. كاين عاوتاني البيت هنا. هنا كاين حمام بلدي تبارك الله. الدار هنا مجهزة بجميع الأشياء. هنا حمام بلدي. كيسخن بالغاز. وكاين الشرجم ديالو كيطل تيتهوى. voilà. وهنا عاوتاني تواليت. عاوتاني هنا كاين lavabo هنا. هنا كاين هنا بحال بيت النعاس ولا صالون، المهم بيت كبير كما تشوفوا الاخوان اخواتي تبارك الله. بيت كبير ممكن اللي بيديروا صالون ولا بيت النعاس. تقريبا هنا deuxième étage. وهنا كاينين ثلاثة ديال البيوت نفس المساحة. كاين هنا ثلاثة ديال البيوت. تبارك الله دار بلدية معلمة تاريخية. في حي مرشيش. تبارك الله. حنا دابا طالعين للسطح. حاجة بغيت نقولها لكم، كاين هنا البير عنده البومبا ديالو هنا تبارك الله. هذا هو la terrasse. هنا بحال الشكل ديال واحد ال fontaine هنايا. راه كان سميتو، هانتوما غادي تشوفوا معايا ان شاء الله. راه كان تدير ليه داك ال bâche ديال بحال الخزامه، تعطي واحد ال décoration زوينة. غادي تدير ليه هنا خزامة تيولي داكشي تيبان زوين بلدي نقي. هنا la terrasse هنا. احسن حاجة تراس وكاين الشمس، يعني دار تبارك الله مهويه. فيها deux façades. هذا هو السطح. هنا واحد البيت ديال السلعة ديال ال matériel. ديال ال matériel وديال. وهاد الدار فيها حتى البير ديالها بالبومبا ديالو. هنا ال regard ديال البير. السلام عليكم اخواني اخواتي. كما شفنا في الفيديو يعني تبارك الله الدار غنية عن كل التعريف. الدار تبارك الله بلدية نقية زوينة، يعني موقع استراتيجي، موقع ديال حي امرشيش تلوجد، قريبه للمستشفى ديال بنو نفيس، قريبه للمستشفى ديال محمد سيس، يعني قريب لك ال marché ديال بلبكار، قريب لك جميع المرافق، مطاعم، مساجد، كل شيء، يعني جميع المرافق قريبه لك، يعني مقاطعات، كل شيء، يعني المسائل الادارية. يعني تيبقى موقع اللي هو زوين ممتاز، تيتميز بال calme ديالو وبالجوران الناس الله يعمرها دار، نقد اللي هو زوين ونقي. المحل تبارك الله الدار titrée محفظة. الناس اللي مهتمة بشي visite يحاولوا يتواصلوا معايا في الارقام الظاهرة على الشاشة. وبالنسبة للثمن، الموقع راه هو اللي تيهضر، موقع اللي هو مزيان. والدوديات راه بلا ما نقول لكم، الدوديات راه باين الثمن اللي 140 متر والدار 140 متر 150 راه باين الثمن شحال داير. المهم بالنسبة للثمن اخواني اخواتي، الثمن ديال هاد الدار تيقولوا فيها مواليها 220 مليون، قابله للتفاوض. هذا ما كان في الفيديو ديال اليوم. اخواني ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وتفعلوا الجرس وديروا ال like. الى فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله. تبارك الله عليكم، الله يعاونكم.